ان شاء الله موفق يا علي احسن. هاي احادية طلع سيدي احادية. جزيرة بادي برافو 05. والله هاي مردتنا اللي زيت قامت تتفجر هاي. موفق ان شاء الله، موفق، الله يسلمك. هاي مدروسة حتاج. بلش حتى البيت احترق. هسه ياكلها صارت انفجارات. لا متلاحق لي قبل ما اضرب الدبابة، يلا مو مشكلة. انضربت الدبابة؟ هسه بعد لها ثواني، يلا يا محمد يا علي. يلا 4 يا علي يا علي يا علي يا علي يا علي. طار البرج. يا علي يا علي موفق. والله طار حتى البرج مالتها. حجي هاي انصمت ابو ابوها. والله والديك مأجور. عندك حميل؟ عندك؟ لو ما عندك بعد. والله ما عندي حاليا، راح اروح في طريق العودة. افضل عندنا شامل شامل 06. سمعك عالي واضح. موفقين موفقين الاخوان، فرحانين وابتهجوا ان شاء الله وموفق ان شاء الله. عندك حمل بعد؟ عندك شكليات شيء؟ والله ما عندي كل شيء. شامل شامل 06. سمعك عالي واضح. هسه هذا المكان اللي ضربته ما شاء الله رجعوا التجمع بيه كلش قوي، والله كلش قوي صار. اي مو هذا عندهم امير ومصمت ابو ابوه. يعني ما عندك راجع عليهم، ما عندك حمل؟ والله ما عندي، بس هاي الدبابة دا تحترق هسه. موفق موفق ان شاء الله. حاليا احنا في طريق العودة. ترجع لنا غير حجي؟ يدلل حلو للصبح وياك يا علي. انزل يلا بعد شيبي. علي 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 اباك تدمرت. الله تفلشت هاي السيارة الثانية، تفلشت هاي السيارة الثانية. راحت حتى البيت. ايش قلت؟ جيد جيد. هذول الترسمين هنا. هذول يطلقون عليكم نار، انهزموا انهزموا. ندخل ندخل اجيب. ادخل كل ادخل. ادخل وارمي، وهذا المكان اللي ضربته اضربوا عليه. ماشي راح ندخل حتى تعرف قطعاتنا راح تدخل. اكو 4 اشخاص قلنا، 4 اشخاص. جوال علي من برافو. يلا يا محمد يا علي، يلا روح. قدامك حمودي تمام. يلا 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 حبيبي. ثاني. الهزمة والهزمة. ايه علي علي علي. طلع الانفجار. شوف الانفجار اللي فيها. بعد. عاشت ايدك سام. عاشت ايديك. شلون انفجار؟ عاشت ايدك. بس تعطينا المشاهدات مالتك، المشاهدات مالتك، رد الفعل مالهم ما صار. يا رد فعل. يا رد فعل صار بيهم، تشوفهم صاروا تشريف. جيد، بارك الله فيك بارك الله فيك. بارك الله فيك بارك الله فيك. شوف النار ده تشوفها من يمك يا ابو حمزة. نعم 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 قاعد اشوفها. بارك. شوف هاي مفخخه همين هي. بعد نار سيدي. اي. فد نفر سيدي، فد نفر وياك. نفر دكه تريد؟ بابا الانفجارات، بعد الانفجارات سيدي. جيد جيد. بعد راد لهم كررها. يقول بعد بعد. ابو حمزة شلون هالضربه ابو حمزة؟ والله ممتاز. هاي من برافو. يا علي يا علي ابو الحسن. يا علي علي برافو. الله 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 الله. علي فايدر عاشت ايديكم.